Okay اخوان، هسه هذه يعني ولو شيء بسيط، يعني حتى اذا ولو جملة جملتين بس اريد اطلع بها اخطاء grammar او فد شيء، من يقدر يعرض لي؟ انا بس ما شلون اعرض لك اياها؟ حسن، هذه جو، هذا هاي العرض، هاي جو. انا كتبتها بورقه خارجية يعني تحت كاميرا. ها okay، ورقة خارجيه، دزها لي على التليجرام. ها، ادز لك اياها على التليجرام؟ اي عادي، انا اعرضها للطلاب. تمام. هذا اي واحد يريد يدسها على التليجرام خليه يدسها. تسكت، انا اقدر شباب، راح كل واحد يدز لي من 50 الى 100 كلمة.